السلام عليكم البنات، كي لاباس عليكم؟ بخير؟ ديال مع الصحة كلشي مزيان. تنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة نبداو بها الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. نشارك معكم البنات واحد القفيتين تاع واحد البنية صغيرة 6 شهور. غادي نشارك معكم ان شاء الله الخياطة ديال هاد الجليل ونكمل معكم ونوريكم كيف طلع. هو ما فيهش شي حاجة بزاف، شوفوني على الطريقة درت ليه باش ما يجيهاش ثقيل. هكا البنات سمحوا لي تناكلوا ونهضر. درت هاد الترياش ولا البلي هاد الطريف، هذا الثوب صيبتو البنيته، شفتوني درت شاركت معكم في الصاله تاع التكشيطه، جوج بنيات ما شاء الله خواتات، هذا اختهم الصغيرة الله يبارك فيهم يا ربي الحبيب. وهذا هذا الشيء باش ندير لها حتى هي بحال خواتاتها، درت ليها هاد الطريقة. البنيات اللي دايرين التكشيطه وهي باقا صغيرة، عرفت فيهم التكشيطه باقا 6 شهور. درت لها هاد الطريقة هكا. صاحبتي اللي شاده ليا حيت هادشي بلاتي ها هو زعما ماشي واعر البنات، الثوب الحرير داك الزوين. وهذا ديال واحد القفيطين ديال واحد البنية اخرى صغيرة. انا عامله البنيات هنا بديت ندوز لا السفيفه ولا نتاع الكعب. ها هو شفتي البنات جا هكا. هنا غادي يكون السفيفه والكعب، وندير لها العقيدات والكميمه تا هما فيهم الترياش بالطريقة. غادي نركب لها الكابل السفيفه ونرجع معكم ان شاء الله. هنا البنات راني خيطت السفيفه، شاركت معكم واحد شوية، خليني واحد شوية تاع السفيفه. كنحط واحد البنيته البنات سمحوا ليا باش تشوفوا البنات شوية تاع الثوب اش يخرج ليك ما شاء الله. هيا نبداو نكمل ونرجع معكم. هنا البنات الكفاف كيف خفيفة ما شاء الله جعلني زويناتو. هنا البنات نقول لكم البقايا ديال الثوب، والله البنات ما نقول لكمش 4 متر تاع الثوب ولا المهم الطريفات شاتن على التكيشات ديال خواتاتها، وشات هذاك الطريفة هذاك الشويه درت في الكميمات واللي درت في الحزيم على الطريفات الصغار واللي زدتو في الجناب، وداك الشويه اللي درت لها به ما شاء الله عليا البنية راه صغيرة باقي وجا زوين البنات. مازال نركب لها العقيدات ان شاء الله ونوري لكم، وندير لها يمكن السلسلة باش يجا تلبسو بحال ال manteau، حتى تكون صغيرة ما تقدرش تلبسو قفطان تيبدو تيجيهم شوية بزير ولا داكشي، يمكن ندير لها السلسلة. وهنا البنات تشجعوا واللي تتخدم تتعلم الرنده تشد بحال هادو قفيتنا تاكا صغيورين ودير لهم الملاقيه ودير لهم اي سنينات، دير فيهم شي طريزه تبيعهم تاع ديال 6 شهور ديال عام ونص ديال عامين ديال 3 سنين تا هما راه الطريفات تاع الثوب موجودين تعلمي فيهم خيرين بحال pièce كبير. وصايبي وحطيهم عند شي مولات الحانوت ولا حطيهم عند شي واحد تيبيع ولا ديرهم في الواتساب، عطا الله ما ديري بيعي باللي قال لك راسك حتى تعلمي فيهم مزيان بحال هكا الملاقيه والدريس سنينات تنوعي في الدريسات تعلمي تتخدمي ولا تعلمي. والله البنات راه خدمة والتعليم وخدمه، وتعلمي الدرس تعلمي فيهم العقيق تعلمي فيهم كلشي، منهم صغيورين طيب تخدموهم ومنهم تشجعوكم تخدموا بهم. تنتمنى الفكرة تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكمل الفيديو حتى الاخر، راه حطيت لكم حتى الحزام كيفاش يتخدم اللي خدمت ليها. السلام عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة نبداو بها الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هنا البنات جيت نشارك معكم هاد الحزام ولا ورده، الحزام ديال بنيه 6 شهور، هو مازال ما مصلوحش الحزام، وشاركت صيبت معكم كيفاش تخدموا على طريف تاع الثوب البنات، وتيطلع زوين. وبالنسبة للقفطان ديال العقيدات نشاركو معكم ان شاء الله. هو الحزيم ديالها، اللي بغات زعما فكرة هكا شي حزيم هكا ديرو، مرحبا. هانتوما البنات، يعني الثوب طويتو على جوج، شتي؟ طويتو على جوج وخيطتو، خليت واحد شوية من هنايا باش نقلبو، قلبتو على هذا الشكل هكا. هادي باش نصيب الوريده ديال الحزام. وها هو الحزام، شديت الطريف تاع الثوب خيطتو، ها هو. غنحسب نعبر لكم كاع شحال فيه. بسم الله، فيها البنات مترو وشي 10 سنتيم، ياك؟ غنجي هنا حيت شديت انا من الوسط، ها هو الوسط، حيت جوج طريفات ديال الثوب. ها هو، غادي نشدو على الطريقة هكا، الخياطة تكون بحال الوسط هكا، شد الخياطة الوسط هكا ونشدو هكا، وغادي نشد هاد الورده وغادي نصايبها بلاتي. هاد الطريف تاع الثوب هكا، نشوفو الوجه ديال الصقلي هو هذا، الوجه ديال الثوب غنطويه هك، غنطويه حنت غادي نخيطو البنات هكا، ندوز عليه الماكينة ونرجع نعاود معكم. هنا البنات درت خيط بيض في البرا، وتنجي هنا ندير الورده هاك، ندخل هنا هكا هكا باش تتكون لنا الوريده هكا، وغادي نخيط. هكا. شوفي، غادي تقولي لي حدا. هكا البنات تنخيطها ونعقد الخيط. ها هي نصيبها على هذا الشكل هكا. تنجيبو هداك الطريف تاع الثوب اللي صايبناه، هو الخياطة هي، تنشدو هكا هكا نحاولوا نديرو قد قد ونخيطها حتى هي، خيطها من هنايا ورجع معاكم. هانتوما البنات لصقتها في الحزام ديالها، هو بالبرا والخيط ماشي لصقه، ها هو الحزين كيجي على هذا الشكل، ها هو. وها القفيتين ما شاء الله، واخا مازال خاصني نركب العقيدات. ها هو. كيجي هكا البنات. نتمنى الفكرة تعجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.